السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفتين في وصفه واحده ان شاء الله. الوصفتين للصدر للناس اللي بتعاني من ترهل الصدر بعد الولاده وبعد الرضاعه والفطام، بيبتدي الصدر حجمه او بيبتدي يبان فيه ترهلات، او ممكن مع التقدم في السن كمان بتبان المشكله دي، او لو عملتي دايت قاسي وخسيتي كميه كبيره قوي برضو بتبان المشكله دي. ان شاء الله النهارده بمكون واحد بس هنقدر ان احنا نتخلص من المشكله دي وبمنتهى السهوله، وتعتبر افضل وصفه لشد الثدي بامر الله. تاني وصفه هتكون لتكبير الصدر بالنسبه للبنات اللي بتعاني من الصدر الصغير، او برضو المتزوجات اللي بتعاني من الصدر الصغير، وبرضو هتكون بمكون واحد بس. يعني وصفتين النهارده، كل وصفه بمكون واحد بس ان شاء الله. قبل ما نبتدي الفيديو حابه ارحب باللي اول مره مشاركيني في قناتي، اهلا وسهلا بكم. ما تنسوش طبعا لو انتوا جداد تشتركوا في القناه، ما تنسوش كمان تدعموا الفيديو بلايك عشان تشجعونا على فيديوهات تانية اكتر، وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم بعد كده اشعارات فيديوهات الجايه اول باول. يلا بينا نشوف هنستخدم الوصفتين ازاي. اول حاجه معايا لشد ترهلات الثدي وهي الشابه او الشاب، بتكون بالمنظر ده كده. بنجيبها من العطار حجارة، ممكن العطار يديها لك بودر يطحنها لك بالمنظر ده كده، ممكن انت تطحنيها بنفسك، بتكسريها الاول وبعدين تحطيها في مطحنة التوابل وبتطحن، بتديكي بودر بالمنظر ده كده، وهايلة جدا جدا في شد ترهل الثدي. طريقة استخدامها هتبقى ازاي؟ هناخد معلقتين صغيرين من البودر على كوباية من المية. تمام. ممكن الوصفة اللي يفيد منك تحطيه في التلاجة عادي وتستخدميه، ما فيش فيه مشكلة، ما فيش فيه ضرر. هنقلب كده لحد ما نتأكد ان الشاب او الشاب دابوا معانا كويس قوي وما بقاش ليه اثر في المية. بعد كده طريقة استخدامه هتكون ازاي؟ هنبتدي ان احنا نغسل الثدي بماء دافئ علشان نفتح المسام بتاعة الثدي. بعد كده ليكي خيارين، ان انت تحطي المية دي في بخاخ وتبتدي ان انت تبخي منها على الثدي، وتدلكي الثدي بحركات دائرية كده علشان يتشرب معانا المية بتاعة الشاب، وعلشان تشد معانا البشرة، او بقطنة او بايديكي. المهم ان المية دي تتحط على الثدي مرة في اليوم. في خلال ان شاء الله اسبوع هتلاقي نتيجة رهيبة جدا. هتكملي عليه بقى اسبوعين او 3 حسب انتي المشكلة عندك عاملة ازاي، بس ان شاء الله من اول مرة هتاخدي فرق وهتحسي بنتيجة ملحوظة. هتكملي لحد ما توصلي للنتيجة اللي انت عايزاها. دي كانت وصفة الشد. بالنسبة لوصفة تكبير الثدي وهي برضو بمكون واحد بس، وهو الفازلين. الفازلين من الحاجات الجميلة جدا في تكبير الثدي وبينشط الدورة الدموية في الثدي، بس طبعا لازم يكون معاه تدليك او مساج. فالطريقة بتاعته برضو سهلة وبسيطة جدا، ان احنا بناخد قطعة من الفازلين وبنبتدي ندلك الثدي بطريقة دائرية كده من 5 ل10 دقايق، ومع الضغط كده على الثدي تخبطي كده علشان تنشطي الدورة الدموية والغدد، فيبتدي الثدي يكبر معاكي. هتعملي الطريقة دي كل يوم كده، وبعد اسبوعين او 10 ايام هتلاحظي نتيجة كبيرة، وان الثدي عندك ابتدى حجمه يكبر معاكي شوية بشوية. جربوا الوصفتين ان شاء الله يعجبوكم وهيديكم نتائج هايلة جدا. ما تنسوش زي ما اتعودتوا لو الفيديو عجبكم تضغطوا له لايك، ما تنسوش كمان تشاروه مع كل اصحابكم، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.